السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير لاباس؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة كيف العادة ولاباس وبخير وليداتكم. بغيت نشارك معكم البنات هاد التحلية، كتجي زوينة وسهلة سهلة سهلة بزاف، وتقريبا كلشي تيكون عندنا في الدار، يعني من غير les boudoirs غادي تشريهم كيكون عندنا الجبن، كيكون عندنا شي مرات الكراميل. المهم بالنسبة للتزيين كيبقى لكم نتوما الاختيار، راه كتجي زوينة البنات كتحليه هكذايا مع ال dessert الضياف ولا الوليدات منين يتشهاو شي حاجة فيها الكريمة. غنبداو على بركة الله البنات. هنايا عندي الجبن ديال الطاسه مع واحد 3 ديال جبن مربع، وانا درت 4 ديال المعلقات كبار ديال الجبن البنات. ديك الطاسه الكبيرة اللي كنشريو، ما خدمتش انا بالجبن اللي كنخدمو به تيراميسو، غير بداكشي اللي كاين هنا البنات. انا كان عندي ال praliné، درت 2 معالق كبار عامرين مزيان، وطربت شوية داك الجبن مع الفرماج المربع، وزدت عليه la crème fraîche. انا زدت البنات هنايا تقريبا واحد 240 غرام ديال الكريمة مع 4 المعلقات كبار ديال الجبن و الفرماج المربع البنات. انا درت 4 و2 معالق ديال praliné. بالنسبة لل praliné انا غير كان عندي، ما ديروش نهائيا، ديروا زبدة ليتوس الا كانت عندكم، ديروا الكراميل الا كان عندكم، ما ديروا حتى شي حاجة. خديت البنات les boudoirs قسمتهم على 2، هنا كنغطسهم في الشكلاط بيض وكندير لهم شوية ال feuilletine، هذا غير تزيين، ما ديروش نهائيا الا بغيتو، وما ديروش كاع في الجناب، غير انا كان عندي الشوكولا ودرتو. خديت البنات هنايا الاطار كيف كتشوفوا معايا، هو كيبان عندكم، وكنبدا كنوقف دوك les boudoirs في الجناب اللي درت لهم الشكلاط، هو اللي تنبدا نوقف دوك اللي درت لهم الشكلاط وشوية ال feuilletine، هما اللي كنبدا نوقف. الا كان chocolat noir مع les fruits، يكونوا في دوك les fruits اللي كيكونوا مهرمشين في الحمر، كيجي اللون ديالهم زوين وكيجي عاطي في المنظر حسن من الشوكولاط ابيض وال feuilletine. انا قلت لكم هادشي كله البنات كان عندي، وكان l'anniversaire ديالي وبغيت ندير حليوه غير انا وليداتي، ضحكنا ونشطنا وصافي. هنا البنات بالنسبة les boudoirs اللي درنا في الجناب، ديروا له الشوكولا مع ال feuilletine وتخليوه تينشف، وحتى هو دوزوه شوية في القهوة، انا ما دوزتوش، دوزوه باش يجي فازك. كناخذوا البقايا اللي تيبقاو لينا من هذاك التقطع اللي قطعنا، كندوزوهم في القهوة، قهوة عادية البنات، ولا ديروا الماء سخون مع القهوة سريع الذوبان، ولا القهوة اللي كطيبوا ديالكم وتكون قاصحة شوية باش تحسوا بالمذاق ديال القهوة. صافي كنعمر كاع الجنيبات، كنعمر كاع الا بانت ليا شي بليصه خاوية كنعمرها. وفي الزكو اللي في الجناب انا كنعاود نقولها لكم باش يجي شوية شارب وما يجيش قاصح. صافي الكريمة ديالي انا قلت لكم درت فيها الفرماج غير العادي، الجبن والفرماج المربع، ودرت فيها ال praliné، عطاها واحد المذاق البنات جات كتحمق. ديروا زبدة اللوتوس، ديروا كراميل اللي بغيتو. انا هنايا كان عندي الكراميل واجد، كنت خدمت l'anniversaire ديال وليداتي وصوبته في الدار وبقى عندي، وخدمته بواحد الكمية كبيرة وبقى عندي، هو اللي كنزوق به دابا. ماشي ضروري ديروا شوكولاتة الدهن اللي عندكم الا كانت اي حاجة طاحت لكم في بالكم. وهنا البنات انا كندير ال feuilletine في الوسط، الحمد لله، ديروا قريقعات، ديروا اي حاجة. هنا انا راه غادي نعاود ناخذ les boudoirs وغنبقى عاوتاني كندير طبقه ثانية. والله البنات الا كتجي زوينة، وراه تتقام رخيصة ما تتقامش غالية، وواخا تشوفوا الاطار صغير راه تبارك الله كتوكل حتى 6 8 ديال الناس. راه حيت تبارك الله les boudoirs حلوين. عاد انا راني درت la crème السوسه، ما درتهاش حلوة وما زدتش حتى اضافه ديال السكر، خليت غير الحلاوة ديال ال praliné والحلاوه ديال الكراميل اللي كندير في الوسط. الناس اللي ما غادي يديروا لا praliné لا والو، ديروا واحد 2 معلقات ديال السكر glacé. كنتمنى يكون كلشي واضح وباين. مهم البنات انا غادي نكمل معكم. درت الطبقة الثانية وغادي نعاود عاوتاني الكريمة ديالي. شوفوا معايا انا راه ما طربتهاش مزيان حتى عقدات ووقفات، خفيفة، ولكن راه والله العظيم البنات الا كتجي زوينة. غنبقى نقول لكم زوينة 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 باش تجربوا. صافي هنايا راه غادي نكمل التزيين ديالي هكذايا عادي، غنحاول انني نملسها ونزين بداك ال poche. اللي انا نيت كنت كنعمر به. غنمشي كندير غير داكشي عشوائي، ديروا des rosettes هكذايا بال poche اللي يعطيكم هكذايا وريضات، ديروا اي حاجة. انا مشيت هنا تندير تزيين عشوائي وصافي. بداك ال poche اللي ركبت كنت كنعمر به في الاول، خليته وبقيت كنخدم به صافي. انا غادي نعمر دوك الجنيبات بالكراميل وزوقت بالفرامبواز كان عندي في ال congélateur. صراحة راه انا نسيت، راه عندي غير من بعد وانا نتفكروا زوقت به صافي. هنايا شوفوا معايا البنات، بنينه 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 لواحد الدرجة ما تتصورش. وهانتوما شوفوا البنات، والله ما باتت هاد الحلوة، خدمتها في الصباح وكليناها في العشية، ما باتتش نهائيا وجات خطيرة بهاد المقادير اللي عطيتكم. راه كتجي ساهله. شوفوا الكريمة ما تطربوهاش مزيان حتى تولي عاقده بزاف، خليوها خفيفة. وداك الكراميل اللي في الوسط جات بنينه بزاف بزاف وسهلة. والله البنات الا غادي تعجبكم، جربوها بالصحة والراحة وردوا عليا. ما تتقامش غالية بتاتا. الناس اللي ما كانش عندهم ولا لا انا ولا لا حتى هي شاط لي، راه تكونوا شفتوني دايرة لها السلوفان باش ما تخسرش، حتى هي كانت غير شاط ليا. خدموا ب la crème chantilly مع الحليب.